ساعات ويودع صاحب الشعر الفضي ساحر النساء النجم الأمريكي جورج كلوني العزوبية لينضم إلى نادي المتزوجين للمرة الثانية بعد زواجه الأول عام 89. كلوني المغرم بخطيبته التي تزوره ب 17 عاما المحامية البريطانية أمل عالم الدين المتحدرة من أصول لبنانية اختار البندقية المدينة العائمة أو مدينة الأحلام الإيطالية لتكون شاهدة على حبهما. فوسط أجواء رومانسية ساحرة بدأ المدعوون وهم من مشاهير هوليوود بالتوافد للمشاركة في حفل زفاف العام الذي ستستمر مراسمه 4 أيام يبدأ مساء السبت، فيحتفل كل من العروسين على انفراد مع الأصدقاء، جورج في فندق سيبرياني في جزيرة جديسيا وعلم الدين في فندق أمان الراقي في القناة الكبرى في المدينة، على أن تقام مراسم الزفاف الرسمية الاثنين حيث سيقف كل من جورج و أمل أمام قاد مدني إيطالي. أما مراسم الحفل فستقام في قصر شهير يعود إلى أيام النهضة، وقد تحول قسم منه العام الماضي إلى فندق 7 نجوم ويدعى أمان كانال جراند فينيز. الثنائي كان قد وصل إلى مدينة فينيس الجمعة على متن زوارق صغيرة تسمى ليغوندول، وهي وسيلة النقل الوحيدة المعتمدة في المدينة. أبحرا معا في مياه الأدرياتيك وسلكا القنوات المائية التي تشرف على أجمل المباني التاريخية. مظاهر البذخ تبدو واضحة على الزفاف الذي يبدو أن كلوني خصص له ملايين الدولارات، فقد رجحت معلومات أن الزفاف سيقدم فيه طباخ لبناني قادم من بيروت مأكولات لبنانية من حمص وتبولة وأقراص كبة وفلافل وفتوش وبابا غنوش، إضافة إلى أطباق إيطالية. أما لجهة المدعوين فقد أفادت معلومات أن الرئيس الأمريكي باراك أوباما صديق كلوني لن يتمكن من الحضور لانهماكه في مسألة ضرب الدواعش، فيما قالت معلومات أخرى أن أوباما لن يخذل صديقه كلوني أحد أكبر داعميه ماليا ولوجستيا في حملتيه الرئاسيتين السابقتين.